السلام عليكم. اليوم ان فيديو وين راح نديرو ان سيت ويب من ا زد بويكس. الوغ اللي ما على بالوش شنو ويكس اون بلاتفورم اللي تسمح لك باش دير ان ايديتور دو بلوتو ان ايديتور دو سيت وين دير يسمح لك دير السيت ديالك ولا البلوك ديالك ولا كيما حبيت. كاين بليزيور تيب دو سيت من ا زد بلا ما تكتب اوكين لين دو كود. الوغ ونوري لكم بالبرانسيپ تاع دراغ اند دروب تقدر تخدم السيت ديالك. اوكي، وباش نديرو هذا المثال وتفهموا مليح راح نديرو السيت ديالنا من ا زد كيف. الوغ السيت اللي حنديرو هو السيت تاع كوديني. سي با فريمون سيت، يعني ماشي سيت خشين جيست ان بلوك نبريزونتيو شنو فيه كوديني ونبريزونتيو ونديرو فيه دي فيديو فير لاشين يوتيوب ديالنا. نسي نمد لي فونكسيوناليتي الماكسيموم تاع ويكس. الوغ كاين بزاف مي نسي في هاد التيتوريال في هاد السيت نسي ندير الماكسيموم ونوري لكم لي باز. اوكي ونبداو ان شاء الله. باش نبداو لازم تروحوا للسيت www.wix.com تكريو الكونت ديالكم كيما تشوفوا راني مكونيكتي بالكونت تاع كوديني بالجيميل تاع كوديني بليزو. كي تدخل وتكونيكتي الكونت ديالك عندك دي بوسيبيليتي كريا نوفو دوسيي كريا نوفو سيت. اوكي نكريو نوفو سيت يخرج لك هاد لاباج وين يدوموندي لك لو تيب دو سيت نوع السيت اللي راك حاب ديرو انتربريز ديزاين بلوغ اكسيتيرا. حنا نديرو بلوغ دونك ديرو بلوغ. الوغ كاين ناس يحب دير بورتفوليو ديالها تقدر دير لهنا سي في سيت بيرسونيل. علاش يدوموندي لك هادشي؟ باش جينيرالمون يبروبوز لك دي تومبليت. الوغ نورمالمون تكلي لو تيب دو سيت كليك على لو تيب دو سيت اللي راك ديرو يخرج لك دو شوا. لونسي ويكس غادي كونسيفوار ان سيت بور فو، غادي نورمالمون تخلص وهادي دير تومبليت وتخدم السيت ديالك من ا زد وحده. الوغ حنا نديرو شوازير ان تومبليت يخرجوا لك لي تومبليت كيما كتشوف. كاين نوفو تومبليت جدد يعني بوبولار و فيرج. هاو يبروبوزي لك بزاف دي تومبليت يعني تقدر تموديفيهم. الوغ التومبليت واش معناتها الناس ما على بالهاش شنو تومبليت. تومبليت سي تو سامبلومون ان سيت داروه ديجا وانت تحكمو تموديفي فيه كيما حبيت. اوكي دوكا نروحو حنا كي نديرو السيت ديالنا من ا زد نكليكو على فيرج. الوغ ميم فيرج يبروبوزي لك بليزيور تومبليت كيما هنا باغ اكزومبل تاع لي فوتوغراف تقدر دير فيه التصاور ديالك اذا حبيت دير بورتفوليو ولا هكذا. حنا نديرو سيت من ا زد دونك نديرو تومبليت فيرج. اوكي موديفي بليزيور مانيير باش تكري سيت ويب ديالك بلا ما تكتب اوكين لين دو كود. كاين ووردبريس، كاين ويكس، كاين توتال سي ام اس اي طون دي سي ام اس اللي تقدر تكري سيت ويب ديالك بلا ما تكتب اوكين لين دو كود. الوغ انا في ليديتور دو سيت ويكس كيما تشوفوا هادي عيطولها لا بار دوتي. لا بار دوتي تعاونك باش دير بوزيسيونمون تاع لي زيليمون ديالك تاع السيت. باغ اكزومبل تزيد تصويره ولا تموديفي لا طاي ديالها والبوزيسيونمون تصغرها تكبرها اكسيتيرا. عندك لهنايا تقدر تموديفي كيفاش يبان السيت ديالك في التليفون ديالك. الوغ هادي يعيطولها ان سيت ريسبونسيف. واش معناتها ريسبونسيف؟ معناتها السيت ديالك تقدر تشوفه في التليفون وتشوفه في البيسي تشوفه في الطابلت اكسيتيرا. يعني pour chaque appareil راهو يقدر يبان. اوكي هذا المود ديفلوبر باش تاجوتيو باغ اكزومبل دي زابي دي تاجوتيو ان بو د كود. اوكي لا تريلي لا باز دو دوني اكسيتيرا. الوغ من هنايا سي لا بار دوتي باش تاجوتي ميديا تاجوتي دي سيكسيون اكسيتيرا. الوغ باش نديرو البلوك ديالنا لازم باش دير سيت اون جينيرال لازم ابيبري في راسك على بالك واش راح دير فيه سينون تبدا تخلط برك. الوغ كتبت شويه ابيبري واش راح نديرو دونك اونفا ماشي كتبت درتها في بانت. كوديني بلوك واش نديرو فيه ديابو 4 سيكسيون اباوت فيديو كونتاكت. الوغ هذا ماشي بلوك صح مي راح نديرو دو سامبل توتوريال يعني نوريكم كيفاش ديرو تستعملوا ويكس. الهدف ديالو هذا مكان يعني هذا الفيديو الهدف ديالها هو تعليم برك. باش تاجوتي ان ديابوراما قبل ما نجوتي دي سيكسيون. باش تاجوتي سيكسيون لازم دير كليك على اجوتي تروح البوند كلاسيك تاجوتي هكذا. الوغ اجوتي ديجا هاد لا بوند. الوغ لهنا واش نديرو ديابو ديالنا. باش نديرو ديابو نديرو اجوتي انتراكتيف. هادو البرانسيپ تاع دراغ اند دروب رفد واحد. اوكي ما علابالش واش معناتها دراغ اند دروب سي رفد واحد. الوغ من داك يجيو يافيشيو لك دي زاد باش يعاونوك يعني في السيت يعطوك دي زاستيس. الوغ من داك ضرب الله مليح كاين دي زاستيس بالك ماشي نقولهم في الفيديو دونك من داك ضرب الله. الوغ هاوليك ديابو ديالنا نقدروا نموديفيو لا اوتور ديالو
ليكسبور ديالو في لابار دوتي. نطلعها شويه تما هكذا، غير يدخل ليوتيليزاتور يشوف السيت، يشوف ديريكتومون الديابو. اوكي الور باش موديفي لي ديفيرون ديابو لي سلايد يعيطوا لهم، كليك على الديابو دير جيري لي سلايد، يخرجوا لك لي ديفيرون سلايد. حنا نديرو غير دو سلايد، دونك تروازيام نقدروا نسيبريميو. دوك نموديفيو يعني التكست، نموديفيو التصويره اللي راهي من اللور. هذا باش تموديفي التصاور عندك بليزيور فاصون باش دير، يا زعما باغ اكزومبل حبيت دير تصاور من البي سي ديالك ولا دير من ويكس، باسكو يبروبوزي لك دي فيديو اي دي فوتو ديجا انجستري في ويكس. الوغ حنا نديرو بين زوج باش نشوفو كيفاش نتعلمو ماكسيموم. دونك نديرو مع الاول التصويره ديالنا، بليتو نديرو التصويره تاع ويكس ومن بعد نديرو التصويره ديالنا. نكليكيو على السلايد ونديرو موديفي اريير بلان تاع ديابو. كيما قلت لكم تقدر دير كولور، يعني لا كولور اللي حبيت. الوغ هادي لي كولور راح نديرها في لي سيكسيون، دونك نديرو ايماج، وتقدر ميم دير فيديو تيبلوديها يا من البي سي ديالك يا تستعمل لي فيديو تاع ويكس. الوغ المثال الاول راح نديرو فيديو بليتو ايماج تاع ويكس. باش نديرو التصويره تاع ويكس لازم نحوسو على وحده عندها علاقه بالبلوك ديالنا. الوغ كي تحوس على لي زيماج دير يعني المفردات ديرهم بالانجليزيه باش يلقاهم. باغ اكزومبل انا نحوس على تصاور تاع كمبيوتر ندو هاد السيلو يباني بروغرامي. كما تشوفوا تموديفي على الرير بلان. باغ اكزومبل لهنا في السيت باش تموديفي التكست تقدر ميم ديرو انيماسيون. باغ اكزومبل اني حاب هاد التكست يقعد، يعني نكتبو كوديني اوكي. كبروها شويه، كبرو كوديني. الله نشرح لك شويه. هنا لا بوليس يعني ديفيرون كتيبه اللي تقدر ديرها في السيت ديالك. لهنا باش تقدر ميم دير دي زيفي للكتيبه ديالك. الوغ راح نديرو ايفي باغ اكزومبل الكوديني هادية نديرو لها ايفي لا بزاف على مود. تقدر تبدل البوزيشنمون تاع الكتيبه ديالك. لازم تعرف على السا كاين دي تري فيولي راهم يبانو، هادو هما لي تري فيولي فاش يعاونوك في البوزيشنمون تاع لي ديفيرون اليمون تاع السيت ديالك. الوغ باش يكونوا سوا زعما باغ اكزومبل انا نوتر اليمون يافيشي لك زعما كان درناه زعما نحب سوا في الوسط مع هاد التصويره درناه نورمالمون يبان لي هذاك التري فيولي. الوغ يبان لي هنا باغ اكزومبل سوا في الوسط كما تشوفوا يجي من الفوق ولا من تحت. الكتيبه ماهيش تبان بزاف. تشوفوا تقدر تخير لا كولور اللي حبيت، هادو لي ديفيرون جمو. ولا حبيت تاجوتي تقدر تاجوتي بالهكساديسيمال يعني الكود كولور يعيطولو، تاجوتي الكود كولور اللي حبيت. اوكي اذا حبيت موديفي باغ اكزومبل تخير كولور باغ اكزومبل دير اجوتي باغ اكزومبل نديرو باغ اكزومبل الازرق ديرو اجوتي. الوغ ماشي شباب مي اون سون فو، المهم تفهموا لي فونكسيوناليتي تاع لي ديفيرون سيكسيون تاع لي ديفيرون فونكسيوناليتي دو اكس. الوغ انا نكونسيي كل ما دير تافونسي شويه في السيت ديالك تصوفغارديه. الوغ لهنا يدوموندي لك ان نوت دومين غراتوي ويكس. الوغ هاد النوت دومين تقدر تاكسيدي بار كي تبعتو باغ اكزومبل صاحبك فيسبوك ولا تبعتو
ما على باليش وين باج جيميل ولا عفسه هكذا يقدر يكليكي عليه ويدخل للسيت. مي هاد السيت ما راهوش ما تلقاش في جوجل. اوكي زعما باغ اكزومبل درت سيت ويكس وبارطاجيته في الانترنت ودرت دومين غراتوي ويكس مي ما تلقاش في جوجل، تحوس عليه في جوجل ما تلقاش. اوكي دونك حنا نديرو باغ اكزومبل enregistrer et continuer. اوكي دوكا تونجسترا. دوكا واش نديرو نبدلو سلايد دوزيام. باش نبدلو سلايد وهاد المره نديرو ايماج من ديريكتومون من البي سي ديالنا. اوكي ديابو لهنايا نبدلو كيما شفنا مع الديابو الاول موديفي نديرو ايماج امبورتي ميديا. على تقدر تبدل لا لونغ ما فهمتش علاش جاني بالفرنسيه، تقدر تبدل لا لونغ وتلقاه بالانجليزيه. الوغ كي تنسكري نورمالمون تلقى فيرسيون لونغ تلقى انجليزيه. الوغ تخيل الفيشي تشوف كيما راك تشوف كاين بليزيور نوريكم كاين بليزيور فاصون باش تمبورتي الفيشي. تقدر باغ اكزومبل من الدرايف ديالك ولا تقدر من فيسبوك من انستغرام اكسيتيرا. اوكي دوكا تيشارجي ليماج ديالنا. ليماج هي تيشارجات موديفي الاريا بلان. باش تموديفي كيما تشوفوا ليماج ما جاتنيش كيما انا حاب نطلعها شويه. باش تموديفي شويه ادخل بارامتر. بارامتر تلقى تحتها سا ديبون كيما راك حاب دير فورمات ليماج. كيما هاد ليماج اوت كاليتي انا حاب نطلعها شويه. دونك لهنا البوزيسيون تاع ليماج تبدل دير على الكوتي ولا لو سمو. دونك انا حاب نطلعها نورمالمون فوالا. دونك كما تشوفوا اذا تعرف تستعمل وورد تعرف تستعمل ويكس. بدلو شويه سلوغون. بوطون يدي ديريكتومون لا شين يوتيوب ديالك. اوكي نديرو هادشي ندخلو بوطون نديرو هذا ونبدلو الديزاين ديالو. باش نسحقو دي سيكسيون. اوكي الوغ كليكي على لتحت ودير اجوتي لي سيكسيون. ناجوتي دي بون دير بون ندير هاد موديفيو الريال بلان ديالها. باش نموديفيو الريال بلان نديرو كليك على لا بوند موديفي الاريال بلان ديرو كولور. راني حاب لي زيماج يكونوا بليتو لي كولور يكونوا بالبلو. دونك نديرو ان بلو يبدا يديكرادا بليتو العكس يبدا يطلع. لاوتر نبدلو لاوتر ديالو نديرو 800 باش يكبر شويه. هنا سيكسيون بوت
ولهنا نقدروا نديروا ليست. الوغ كاين دي ليست ديجا ديفيني باش نربحوا الوقت نديروا ديريكت دي ليست يعني داروها ديجا. نروحوا لليست من تحت نلقى واحده شابه استعملتها ديجا هايلايت لا ليست. باغ اكزومبل لهنا نكتب وات از باش نربحوا الوقت ماشي لازم نكتبوا كلش. وات از كوديني نزيدو اون بوند باش نديرو لي سيكسيون نديرو فيهم لي فيديو ديالنا من اليوتيوب. الوغ تقدر دير دي فيديو ديالك ديريكتومون من البيسي ديالك تبلوديهم، ولا تقدر دير من تبعت دي ليان ديريكتومون باغ اكزومبل فيسبوك ولا من يوتيوب. وهذا ما كان دونك راح نديرو راح نسيي نافونسي الماكسيموم وبلا ما نهضر. جيسبر تقدروا تتبعوا. واذا عندكم اي كيسيون ديروها في الكومونتير. اوكي الوغ دوكا كي كملنا ابري السيت ديالنا واش بقالنا نزيدو دي زونكر شنو هما سي شغل تقول بلي هاد ليليمون اسمو هكذا كي كليكي ليوتيليزاتور باغ اكزومبل كي نافيغي كي يخرج زعما باغ اكزومبل اون بار دو طاج من الفوق كي كليكي عليها يخرج ديريكتومون في لا سيكسيون اللي راك باش نديرو هادشي نديرو اجوتي ودوك تشوفوا ابري تفهموا ان شاء الله كيفاش يمشي اون.
sauvegarder السيت ديالنا. دوكا واش بقانا نديرو ان مينو دو نافيغاسيون. اوكي المينو دو نافيغاسيون هذا باسكو درنا ان سيت يقولوا له سيت وان بيج. الوغ هادوما سيت وان بيج واش معناتها سيت فيه بليزيور سيكسيون، فيه بليزيور ديف اذا تعرف فيه ديفلوبمون. الوغ اذا ما تعرفش سي با غراف، فيه بزاف لي سيكسيون. كيما لهنا عندنا عندنا سيكسيون about، عندنا سيكسيون فيديو، عندنا سيكسيون كونتاكت. راح نديرو ان مينو اللي هو يعاوننا باش نروحو لي سيكسيون بلو رابيدمون.